أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الناس كده الناس يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ما شاء الله. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله بارك الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. بارك الله في صوتك أحسنت يا شيخ أحسنت ما شاء الله بارك الله في حياتك. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ما شاء الله ما شاء الله. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية ما شاء الله. بارك الله في حياتك. بارك الله في صوتك. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. هو الله هو الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ أحسنت ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم هو ما شاء الله ما شاء الله. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة تكبير تكبير. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك بارك الله في حياتك. أحسنت يا شيخ. بارك الله في صوتك وصلاحك وشبابك. المثليون لا يقابلهم أحد بالصوت القرآني يا شيخ. جيب لنا مزيد يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سبحان الله ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إلا ما شاء بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك